اكره الطائفي لو ابن ابوي يصير، واحب السن يكون اسم ابن ترقية. ترى الشيعة والسنة للمقص ذرعان، اللي يطب بيناتهم ينقطع تالية. تسولف على الشهامة جيب طارد لين، الله يخليك. تسولف على الشهامة جيب طارد لين، تسولف على الشرف حط المعيدية. رسالة لكل معوق سني مني تقول إذا ما بيك تمشطيك رجلي. ما عندنا حقد، كل العرب خوان. تبكي البصرة من تنعض ضلوعية. النعيمي والجبوري وعرب ذاك الصوب يتحشمون لو فزعت علوية. ما قال لي علي سب عمر حتى ارضيك، ولا قال لي عمر سب علي يومية. قال لي علي بن ادم كشخت اخوان، الاذن الفاهية ما بيها تركية. ايش حالات شيوخنا من نسمعهم يقولون مثل بناتنا بنية الغربية. ايش حالات شيوخنا من نسمعهم يقولون مثل بناتنا بنية الغربية. منسأل جندي شيعي، منسأل جندي شيعي السني وين يصير؟ يقول لي السني فوق الراس بيرية. ولك يا طائفية، الناس شبعت موت، ما ظل بيت ما تنشم نعاوية. ولد منطقتي ظلوا الصور على الحيطان، يا غيمة تجي تخسرني قمرية. من بعيد ونعرف الفاجدات اولاد، ما يمشن عدل من دون عوشية. حقنا وما عرفنا الشيب غطى وجوه. التقل لها حجية تطلع بنية، من قد ما توفوا بالوطن شبان، ومن قد الحروب الغدا اليومية. نسب شباننا ما توصل 30، والنسوان اظن 70%. بعد بيش تكشخ يا عراق الخير، ويومية التراويل والجنسية. الله سلامتك. صح.